السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد على قناة الأستاذ الافتراضي أو صفحة prof سوما. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نخدم معكم امتحان متعلق بالفصل التاسع من le roman à thèse Le Dernier Jour d'un condamné. هو ماشي نموذج امتحان وإنما امتحان تحط بالفعل في جهة سوس ماسة سنة 2011. غادي تقولي لي راه 2011 يعني قدامين. خدمي معنا اللي جدادين. Sachez très bien ان les examens راه كياخذوا شي مرة افكار ولا كيعاودوا شي تقريبا شي مقطع اللي déjà تحط في السنوات القديمه، يعني يستحيل انه شي حاجة عادي يلاه تحطات في 2020 مثلا يعاودوا يحطوها، sinon غيحطوها في جهة اخرى. D'accord؟ Donc انا على اي كنحاول ندير ما في جهدي نخدم لكم les examens اللي متعلقين بكل فصل باش كتزيدوا هكذا تفهموا وتضبطوا الفصل مزيان وتوقعوا الاسئلة اللي غادي يتطرحوا. والا بقى الوقت علاش لا، وانتم proposيتو شي امتحان فنخدموا معكم، انا راه الاشاره. Alors غادي نبداو ب le chapitre 9. كاينه واحد الكلمة اللي تخليكم تعقلوا على هذا الفصل هذا واللي هي testament. شنو معنى ال testament؟ هي الوصيه. الوصية normalement لما كيكتبها اللي غادي يموت غادي يكتبها العائلة ديالو. فهنا غادي نعقلوا ان يعني notiو مزيان بلي ان في هذا الفصل هذا غادي يذكر لاول مرة الابنه ديالو اللي هي Marie de 3، اللي عندها 3 ans، 3 ديال السنين. D'accord؟ Alors نقراو le texte ديالنا. عندنا je viens de faire mon testament. انا يلاه درت الوصية ديالي. Je viens de faire، هاد viens de faire ولا ملي كنديرو le verbe venir plus un verbe فكيتسمى le passé récent، يعني يلاه دابا، c'est-à-dire انه ملي يجي يكتب هاد النص هذا كان عاد يلاه كتب le testament اللي هي الوصيه. À quoi bon؟ ولكن شنو الفائدة من هادشي؟ Je suis condamné aux frais. انا يعني محكوم عليا نخلص. ولاحظوا معايا et tout ce que j'ai suffira à peine. وهادشي اللي عندي انا بحرا يعني يكفي ليها. شنو هي؟ حنا كنعرفوا انه condamné à mort، فهنا عندنا بحال اللي تشبيه، une métaphore، c'est-à-dire الحكم ديال الاعدام شبهه بكانه غادي يدفع الثمن. ولاحظوا la guillotine c'est fort cher، وان المقصله هي باهظه الثمن. Voyez؟ Donc هنا نقدروا نعتبروها métaphore puisque انه كيشبه اليوم الاعدام ديالو كانه سداد ديال دين او خلاص. Voyez؟ هنا je laisse une mère، je laisse une femme، je laisse un enfant. انا غادي نخلي واحد الام، واحد الزوجه، واحد الطفل. هنا الطفل المقصود. الا لاحظتوا هذه الجملة راها فيها trois figures de style اللي هما l'anaphore، je laisse، je laisse، je laisse. عندنا gradation décroissante، عندنا une mère، femme، enfant. وعندنا ال parallélisme، نفس البنية كتكرر في هاد les trois propositions. الا بغيتو plus de détails رجعوا la vidéo اللي فيها les figures de style. Donc une petite fille de 3 ans، بنيته صغيرة ديال 3 سنين، douce، rose، frêle، يعني ناعمه، ورديه، frêle، ضعيفة البنيه، avec de grands yeux noirs et de longs cheveux châtains. عندها عينيها كبارين وشعرها طويل و châtain، c'est-à-dire ما هو زعر ما هو قهوي. D'accord؟ باش ما تخلطوش châtain مع blond. Blond هي شقراء. Ça y est؟ Alors الا لاحظنا في هاد ال paragraphe هذا ولا في هاد les deux، هاد ال phrase هادي عندنا فيها le portrait physique et moral de la petite اللي سميتها Marie. D'accord؟ هي باش الا طلبوا منكم le portrait تمشيو directement تعرفوا فين. غتقولوا لي واش غنعقلوا على هادشي كامل؟ يكفي انكم تكونوا مركزين معايا، ونتمنى الا سمعتوني كتبوا لي راني مركزين، رانا مركزين، باش نعرف واش vraiment هاد المجهود اللي كندير واش راه يعني كتخدموا ولا راني غير كندير هادشي لراسي وصافي. D'accord؟ اذا الا كنتم مركزين معايا وهاد les notes اللي كتاخذوهم عندي ماشي بالضرورة تبقاو عاقلين عليهم، ولكن الدماغ ديالكم كيتفتح على بزاف ديال المسائل اللي ربما نتوما ما كتكونوش رادين لها البال. Alors نهار الامتحان العقل ديالكم كيخدم وكتبقاو يعني تجاوبوا. خليو الدماغ ديالكم يخدم بلا ما تدخلوا في داك stress واش غادي نعقلوا ولا لا. Ça y est؟ Elle avait 2 ans، عندها عامين، et un mois que je l'ai vue pour la dernière fois. هنا غتقولوا راه في عمرها عامين وحنا كنقولوا 3 سنين. كملوا الجمله، راه كيقول عندها عامين وشهر ومنين شفتها pour la dernière fois، يعني غنزيدو هاد عامين وشهر نزيدو عليها 6 ديال الاسابيع. Voyez؟ باش نعرفوا l'âge ديالها exactement. Ainsi. Après ma mort، وهكذا من بعد الموت ديالي. Ainsi يعني نتيجة لذلك، c'est un lien logique qui exprime la conséquence، النتيجة. Trois femmes، ثلاثة العيالات، sans fils بدون ابن، sans mari بدون زوج، sans père بدون اب. نقدروا نعتبروا هنا gradation، fils، mère، mari، père، فجات gradation. Trois orphelines de différentes espèces، يعني ثلاثة ديال اليتيمات بأشكال مختلفة. Trois veuves du fait de la loi، ثلاثة ديال الأرامل نتيجة القانون. نقدروا نعتبروها métaphore شوية، donc كاينه شي figure de style هنا غير ما قديتش نديتيكتيها. على اي، j'admets que je sois justement puni، انا كنقبل انني نكون معاقب. Ces innocentes، هاد البريئات هادو، qu'ont-elles fait؟ شنو داروا؟ N'importe، on les déshonore، يعني ماشي كي غادي نقولوا déshonore جايه، يعني ما غاديش يشرفوهم، d'accord؟ On les ruine، غادي يفسدوهم. هو هذا هي معنى تقريبي. راه شحال من مرة كيقول لي، كتقولوا لي في التعاليق ما كنعرفش نترجم، mais انا كنحاول نقرب المعنى فقط. C'est la justice، هذه العداله. Ce n'est pas que ma pauvre vieille mère m'inquiète، ماشي الام ديالي اللي يعني واخده الانتباه ديالي، مبرزطاني. Elle a 64 ans، عندها 64 عام. Elle mourra du coup، غادي تموت plus tard، ou si elle va quelques jours encore، ولا الا عاشت، زعما غتموت بالصدمه، وحتى الا عاشت. Pourvu que je suis jusqu'au dernier moment elle ait un peu de cendre chaude dans sa chaufferette، il ne dira rien. يعني بحال اللي يخلي لها، عطيها غير فين تسخن في المدفأة ديالها وصاي، ما غتقول والو، غتكملها وتسكت. Ma mère ne m'inquiète pas، ma femme ne m'inquiète non plus. ما كت يعني ما مسوق ليهاش. Elle est déjà d'une mauvaise، ماشي زعما ما مسوق ليهاش، يعني ما هز ليهاش الهم. Elle est déjà d'une mauvaise santé et d'un esprit faible، déjà يعني الصحة ديالها ضعيفة وحتى العقل ديالها ماشي قوي، يعني ضعيف. Elle mourra aussi، دابا تموت، à moins qu'elle ne deviendra folle، هادشي الا ما ولاتش حمقى. On dit que cela fait vivre، mais du moins l'intelligence ne souffre pas، elle dort، elle est comme morte. هي راه ناعسه، يعني ما كتخممش، نقدروا نعتبروها ميته. Mais ma fille، mon enfant، ma pauvre petite Marie، ولكن البنيته ديالي، الطفل، الابنه ديال الطفل، يعني ديال الطفلة ديالي، ابنتي الصغيره، qui rit، qui joue، qui chante، اللي كتضحك وتلعب وتغني، à cette heure، في هذه اللحظه، et ne pense à rien، celle-là qui me fait mal. ولكن هذيك هي اللي يعني كيفاش كيف me fait mal، كتألمني في قلبي. D'accord؟ Alors, recopier et compléter le tableau suivant: titre de l'œuvre، auteur، personnage principal. Dans ce passage, le narrateur se trouve au tribunal، à Bicêtre، à la conciergerie ou bien à l'hôtel de ville. ملي غادي نساليو ان شاء الله le roman، غندير لكم ال résumé انطلاقا من الاماكن، شي حاجة اللي كتكون très récapitulatif و en même temps كتخليكم تعقلوا على les événements. Pourquoi le narrateur a-t-il fait un testament؟ علاش le narrateur زعما دار هاد ال testament هذا؟ À qui ce testament est-il destiné؟ لمن وجه هذه الوصية؟ لمن وجهت هذه الوصية؟ Répondez par vrai ou faux. La loi oblige le condamné à payer les frais de la guillotine. واش القانون كيفرض على le condamné أنه يخلص les frais، بحال هكا les frais، الثمن ديال la guillotine؟ La femme du narrateur est malade physiquement et mentalement. الزوجة ديال le narrateur مريضة جسديا وذهنيا. Relevez dans le texte deux arguments contre la peine de mort. خرجوا ليا من النص جوج ديال الحجج ضد عقوبة الإعدام. اذا نتوما غتقولوا راه كيكتب غير testament، ولكن ما بين السطور راه كاين نص حجاجي، لانه en fait هاد le roman هذا، خصكم ما تنساوش واحد المساله، ان le roman à thèse اللي هو Le dernier jour d'un condamné راه قصة c'est vrai من اجل الترفيه et cetera، كيما القصص الاخرين، ولكن بين طياتها، وكيف ما قالها فيكتور ايغو، كتحمل واحد الاطروحه اللي كيدافع عليها، c'est-à-dire راه عندنا le texte argumentatif dominant في هاد الروايه، وبالتالي اي مشهد كيكون راه الا من اجل اقناع الكاتب. اذا هذيك راه حجه وطريقه باش يقنع القارئ. بازالة العقوبات الاعدام. Le narrateur évoque sa fille، كيذكر الابنه ديالو، avec joie، بسعاده، avec indifférence، اللي هي لا مبالاة، avec tendresse، بحنان. Recopier la bonne réponse et justifiez-la. اختار الجواب الصحيح و recopier، يعني justifier، يعني علل اجابتك. Relevez dans le texte deux mots appartenant au champ lexical de la mort. جوج كلمات عندهم علاقة بالموت. كنظن هذا سهل، هذا le champ ديما كنهضروا عليه. La tonalité de ce texte est comique، pathétique، tragique. Recopiez la bonne réponse et justifiez-la. Quel sentiment éprouvez-vous pour le narrateur dans ce passage؟ شنو هو الإحساس اللي كتحسوا به تجاه الراوي في هذا المقطع هذا، يعني في هذا النص هذا؟ Pensez-vous, comme le narrateur, que la justice punit aussi bien le condamné que sa famille؟ واش كتعتقدوا ان مثل الراوي، واش كتعتقدوا ان العدالة كتعاقب بنفس الطريقة العائلة ديال le condamné؟ C'est-à-dire كيف ما كتعاقب le condamné كتعاقب العائلة ديالو. Justifiez votre réponse. يعني هنا ماشي غتحاولوا تجيبوا الاجابة من النص، non. Pensez-vous، يعني حسب رايك الشخصي، يا اما غتكون متعارض ولا تكون متفق، وانتيا لك كامل الحريه. À très très bientôt.